اللهم صل على الحبيب المشفع طه، أصفى النفوس وأزكاها، وأطهر القلوب وأصفاها، صلاة لا تتناهي ولا يبلغ مداها. فهو صلى الله عليه وآله وسلم روح الأكوان وسر بقاءها، وحياة الأرواح وغذاها، وعروس القيامة وكاشف بلواها، من بين للخلق هداها وأزال عنها عناها. صلاة تجلي لنا الحقائق حتى نراها. صل عليه يا ربنا ما تجلت الشمس وضحاها والليل إذا يغشاها. صل اللهم عليه وآت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها. أنت وليها ومولاها، بجاه النبي العظيم خير الخلق وأحلاها، وأفضلها منزلة وأعلاها، وأحسنها رتبة وأبهاها. صلى الله عليه صلاة لا يدرك فحواها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على الحبيب المشفع طه، أصفى النفوس وأزكاها، وأطهر القلوب وأصفاها، صلاة لا تتناهي ولا يبلغ مداها. فهو صلى الله عليه وآله وسلم روح الأكوان وسر بقاءها، وحياة الأرواح وغذاها، وعروس القيامة وكاشف بلواها، من بين للخلق هداها وأزال عنها عناها. صلاة تجلي لنا الحقائق حتى نراها. صل عليه يا ربنا ما تجلت الشمس وضحاها والليل إذا يغشاها. صل اللهم عليه وآت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها. أنت وليها ومولاها، بجاه النبي العظيم خير الخلق وأحلاها، وأفضلها منزلة وأعلاها، وأحسنها رتبة وأبهاها. صلى الله عليه صلاة لا يدرك فحواها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على الحبيب المشفع طه، أصفى النفوس وأزكاها، وأطهر القلوب وأصفاها،
صلاة لا تتناهي ولا يبلغ مداها، فهو صلى الله عليه وآله وسلم روح الأكوان وسر بقاءها، وحياة الأرواح وغذاها، وعروس القيامة وكاشف بلواها، من بين للخلق هداها وأزال عنها عناها، صلاة تجلي لنا الحقائق حتى نراها، صل عليه يا ربنا ما تجلت الشمس وضحاها والليل إذا يغشاها، صل اللهم عليه وآت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، بجاه النبي العظيم خير الخلق وأحلاها وأفضلها منزلة وأعلاها وأحسنها رتبة وأبهاها، صلى الله عليه صلاة لا يدرك فحواها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على الحبيب المشفع طه، أصفى النفوس وأزكاها، وأطهر القلوب وأصفاها، صلاة لا تتناهي ولا يبلغ مداها، فهو صلى الله عليه وآله وسلم روح الأكوان وسر بقاءها، وحياة الأرواح وغذاها، وعروس القيامة وكاشف بلواها، من بين للخلق هداها وأزال عنها عناها، صلاة تجلي لنا الحقائق حتى نراها، صل عليه يا ربنا ما تجلت الشمس وضحاها والليل إذا يغشاها، صل اللهم عليه وآت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، بجاه النبي العظيم خير الخلق وأحلاها وأفضلها منزلة وأعلاها وأحسنها رتبة وأبهاها، صلى الله عليه صلاة لا يدرك فحواها، وعلى آله وصحبه وسلم.